درنا لكم واحد ال roulé مفرمج ومقرمش بواحد la sauce تاع champignons غير تاع رمضان. خبي هذه الوصفة عندك. نديرو كيلو سكالوب وحبه بصل وحبه بيض وشوية قزبر، زوج سنة تاع ثوم، مغرف زيت وثلاث مغارف la chapelure والتوابل، شوية فلفل اسود وشوية كيري وشوية توابل دجاج وملعقه صغيرة تاع ملح وجومبو دجاج، ونخلطوها مليح كيما راكم تشوفوا. نجيبوا papier cellophane ونحلوا كمية صغيرة تاع دجاج كيما راكم تشوفوا، ونديروا fromage slice و fromage chèvre. رولو مليح كيما راكم تشوفوا وزيروا مليح، ومن بعد نحطوها في ورقة الومنيوم ونديروه يفور لمدة ساعة تقريبا. نروحوا نصنعوا la sauce تاعنا. في المقله نديروا شوية زيت، حبه بصل، كي يتقلى نزيدوا الشامبينيون تاعنا ونزيدوا شوية فلفل اسود وشوية كيري وحبه جومبو، ونخليه يتقلى مع شاف علي. نزيدوا واحدة crème fraîche وكاس jus او دي كاس ماء، ونزيدوا واحدة fromage chèvre وشوية شيدار ونخلوهم حتى يعقد. كي يطيب ال roulé تاعنا نقلوه من السيلوفان، نديروه في البيض و la chapelure ونقلوه حتى يتحمر، نحمروهم كاع الجوايه تاعنا. وهذا الطياب الله يبارك كيما راكم تشوفوا مقرمش ومفرمج، الفرماج يسيل وحده. خوتي، تقدروا طيبوه في رمضان ولا طيبوا انت في العرس تاعك كيما راه يطيبوا الشاف علي. كاع ما ننساش خدمتي خوتي، راني راح نذوق دروك. الله يبارك، بنا وروعه. خوتي، ما تنساوش ديروا abonner باش تشوفوا نتوما جديد وانا نذوق جديد.